عيش الجيم مع لايم دي جي اس المساند الاول للرياضه الوطنيه. سلام لي زامي، مرحبا بكم معنا في حلقه جديده ديال برنامجكم عيش الجيم، البرنامج ديال التكسار والعاب الفيديو. تحيه كبيره لكل سكواد دايرين مزيان مع صاحبهم النوب وما كيخليوهش يلعب بوحدو. من بعد الحلقه ديال كينغ اوف فايترز السيمانه اللي فاتت رجعنا لكم اليوم مع كينغ اوف فايترز 98، اكثر لعبه كانوا المغاربه كيلعبوها في لي سال دو جو. هاد لا فيرسيون اللي باقي دابا الناس كيلعبوها في العالم والمحترفين كيشاركوا بها في البطولات والمسابقات العالميه. غادي يكون معنا في هذه الحلقه ليكسبير عمر عباد المعروف بزوني، ربح اكثر من 10 ديال المسابقات ديال اللعبه في المغرب. وغادي يكون معنا منشط البرامج التلفزيونيه على دوزام سميد غيلان اللي اكتشفت عليه انه جيمر قديم. زوني واجد وسميد كيجرب المانيطات. طلع خويا الجينيريك باش نبداو. 2 3 كيك. نبداو مع اول فقره في الحلقه ديال اليوم، فقره تعلم الجيم. جبنا لكم ان برو جيمر ديال لي جو دو كومبا، ستريمر، يوتيوبر واورغانيزاتور ديال المسابقات ديال كينغ اوف فايترز ودي جو واحد اخرين في المغرب. لي زامي غادي نستقبلوا عمر عباد. شكرا على الاستقبال. انت معروف بزاف عند لا كوميونيتي ديال كينغ اوف فايترز، برو جيمر. واش بديتي من شحال هذه ايام فاش كنا كنميزيو درهم؟ وي بديت من الاول، من لو ديبي، من لو بروميير كينغ اوف فايتر اللي داتو الشركه اس ان كا. ربحتي بزاف ديال البطولات هنا في المغرب. واش مشيتي شاركتي شي مره في شي بطوله في الانترناسيونال؟ ديرنييرمون مشيت لفرنسا، شاركت في جوج البطولات، وحده منهم كانت كاليفيكاتيف لا نيو جو وورلد تور وجي في 5 كي ان ريزولتا مزيان. دونك اليوم جيتي خاصك تورينا بزاف ديال لي زاسيوس، خاصنا نتعلموا من عندك بزاف ديال الحوايج في لو جو. مرحبا. مشينا. بغيتك اول حاجه تقول لي شكون هما لي بيرسوناج الواعرين في لو جو وكيفاش نقدر نكومبوزي احسن تيم اللي ندخل نكون غالبا غادي نربح بها. واخا. دونك نهضروا على البيرسوناج لو بلو فور. اون فيت الا كانوا لي فان متبعين ديال كوف 98 يكونوا تفرجوا لي فينال ديال نيو جو وورلد تور، غنلقاو ان لي بيرسوناج هادو كيتعاودوا بزاف. علاش؟ لانهم فريمون صحاح في لو جو. هما الواعرين. وي. اون بروميير لو عندنا ايوري ياغامي، غورو دايمون اي كريس في لا فيرسيون ديالو العاديه، حيت هو اصلا فيه دو فيرسيون. تابعينهم شيزورو، كاين اوروشي ياشيرو، اوروشي كريس. الا اختاريت ثلاثه من هاد لي بيرسوناج اللي قلتي غادي يكون عندي لافونتاج على لادفيرسير ديالي، ياك؟ غيكون عندك ان سيغتان افونتاج مي سني با تو. هوروزمون كو كاين لا تكنيك ديال الكونتر بيك. الكونتر بيك هو لا بوسيبيليتي ديال انك تاخذ دي جوار دي بيرسوناج بلوتو اللي واخا ماشي صحاح، ولكن لو ستيل دو جو ديالهم لي تكنيك ديالهم كيسمحوا لهم انهم يقضيو على اللعبات الصح اللي هضرنا عليهم، اللي هما ايوري مثلا. ماي شيرانوي، ماي سي ان بيرسوناج كونو مي ماشي صحيح في لو جو، ولكن ملي كتلاقى مع ايوري كتقدر تقضي عليه. مثلا غورو دايمون اللي هو تا من البيرسوناج الصحاح في لو جو بزاف، تيقضي عليه شين كوهن اللي هو بورتون ان بيرسوناج ثقيل وتتحرك بصعوبه، ولكن ما يقدرش يلعب عليه. ما يقدرش. فوالا. انت عمر كتلعب بزاف ديال لي كومبيتيسيون سواء في المغرب سواء برا المغرب، بغيتك توريني شي حاجات كتخدمهم باش كتربح في الماتشات الكبار. وي، من الحوايج المهمين بالنسبه لان جوار ديال الكينغ اوف فايتر وان جوار بروفيسيونيل ولا واخا ديبيوتون باش يربح، هما لي كومبو. نقدروا نشوفوا معاك شي كومبو توريني؟ وي علاش لا. دونك ياشيرو الى جيتي تلعب فاس، جبتي لو بروميير كو تقدر لي ان انشينمون سويفي دون شوب. هذا هو الكومبو دو باز العادي. كاين جوج الانواع، سوا هذا سوا هذا. داكور. هذا ان انشينمون عادي بلا سبيسيالات. اذا كان عندك سبيسيال كدير ان انشينمون سبيسيال، سو لو ميم غير هو في الاخر كدير سبيسيال ديال جوج نص دولارات. دونك هنا في هذا الكومبو كيما قلت لك غنديرو كومبو سبيسيال. بوندون لو مومون اللي كيونشيني هو اللي كيدير هذا، كدير جوج ديال نص دولارات بيد باش يقدر يونشيني بسبيسيال واحد اخر. داكور. بحال هكا. اي كاين لا تخوازيام سوليسيون هي انه ملي كتكون داير لو ماكس مود. لو ماكس مود هو كتكون مطلق شكون اللاعب تيديك اكثر. فوالا. وتا السبيسيال اللي غديرو يكون سبيسيال كبير كيديك اكثر من السبيسيال العادي. دونك الدامج كتكون بزاف. فوالا. مي الهدف هو تميتريزيهم باش غير تجيك الفرصه في الماتش دير لو ماكسيموم دو ديغا بوسيبل. زوني شكرا بزاف على كاع لي زاسيوس اللي وريتينا وحتى لي سوكري اللي ما كناش عارفين. لي زامي وصلنا من عندكم بزاف ديال لي كيسيون، اختارينا جوج ديال لي كيسيون، عمر غادي يجاوبنا عليها. بغيت نلعب كينغ اوف فايترز 98 في بلاي ستيشن، بغيت نعرف شنو هي احسن فيرسيون. ديجا واش كاينين دي فيرسيون؟ اون فيت كاين الا دخلتي البلاي ستيشن ستور ديال البلاي ستيشن تلقى ثلاثه ديال الانواع. كاين لا فيرسيون كوف 98 عاديه تشريها وتلعب فيها نيشان. كاين اون اوتر فيرسيون اللي هي كوف 98
Ultimate Match. هاد لا فيرسيون هادي هي لا فيرسيون اللي كانت خرجت افيك اون ميزا جور افيك دي بيرسوناج سوبليمونتير واللي مزيان انها في وسط منها ملي كتشري لا فيرسيون اللي شريتيها غتلقى في وسط منها كوف 890 الا بغيتي تكتشف 890 لوريجينال زائد لا ميزا جور اللي دات ليه تلقى وحده حيت مازال كاينين تروازيام فيرسيون اللي هي سيت اون كوليكسيون سميتها اوروشي كوليكسيون اللي جامعين لك كومبيلاسيون ديال لي كوف من 94 زعما من الاول كوف 94 95 96 97 و 98. شكرا بزاف عمر. نشوفوا لا كيسيون الثانيه. السلام عليكم اخي اسماعيل. السؤال ديالو اللي بغيتو ضروري يدوز هو انه واش كاينين دي كومبيتيسيون او لا دي طورنو هنا في المغرب ديال كينغ اوف فايتر 98. دي كومبيتيسيون ديال فيفا ديال بي اس ديال كينغ اوف فايترز واش كاينين؟ وي كاينين كيداو دي كومبيتيسيون في المغرب وجوستومون حنا على الجروبمون ديال لي جوار اللي هو موروكان فايترز كنضموا دي تورنوا كسوا اونلاين ولا اوفلاين كنلعبوا وكنوجدوا حتى دي تورنوا انترناسيونال. شكرا بزاف عمر على كاع لا ريبونس ديالك. شكرا لي زامي على لي كيسيون اللي صيفطتوا لينا. من دابا واحد شويه غادي نستقبلوا الضيف ديالنا صامد غيلان باش غادي نقصروا معاه شي طرح ولكن قبل نمشيو نشوفوا اخر اخبار عالم العاب الفيديو في الفقره ديال اف 5. من بعد ما كانت علات نينتندو وسيغا على التعاون ديالهم باش يديروا لعبه جديده واللي هي ماريو سونيك اد اولمبيك جيمز بمناسبه اولمبياد طوكيو 2020 وكانوا يحدوا 5 نوفمبر تاريخ اصدار اللعبه. اليوم خرجت نينتندو الفيديو التسويقي للعبه، سباقات متنوعه، الرمايه، الملاكمه، السباحه، العاب القوى وبزاف ديال الرياضات. اللاعبين صرحوا في مواقع التواصل الاجتماعي الخاصه بهم على انهم تفاجئوا بلانوت ديالهم وانتقدوا الشركه. التصنيف الاول خدا ليونيل ميسي ب 94 وكريستيانو رونالدو خدا المركز الثاني ب 93. ميزاني وصلنا الفقره ديال فاصافاص، الفقره ديال اللعب والمتعه. غادي نستقبلوا واحد السيد اكتشفت مؤخرا انه من 88 فاش كان يلاه في عمره 8 سنين وهو كيلعب لي جو فيديو، مقدم ومناشط برامج على دوزيم. صامد غيلان مرحبا بك معنا. مرحبا. صافا لاباس عليك؟ الله يحفظك. انت اللي خاصك ترحب بيا. مرحبا بك اسمح لي. دوزيام. صافا صافي بليزير. عجبني الحال. عندي ولدي متبعك بصح وكيقول لي قال واش الجيم ما قالش عيش الجيم. تحيه كيعيش لعلي الجيم حتى هو. وشام حتى هو عايش الجيم وصلتي لاقصى درجات. قال لي نقول لك بانه هو احسن لعاب ديال زلدا في المغرب. هو دوك نديروا حلقه ويجي عندنا تا وين صافي. تجي انت وياه في شي حلقه. نجي انا وياه زلدا. انت جيمر قديم صامد؟ انا جيمر قديم. انا كنت مبلي بلي جو فيديو من ديما من اتاري موراران فاميلي جيم من نينتندو الاول سوبر نينتندو الساتير واو. دريم كاست شنو سيجا ميجا درايف البلاي ستيشن الان لا توتال بلاي ستيشن باش كنت في التاسعه خرجت في 94. دونك صامد غادي نلعب انا وياك، الرابح فينا غادي يمشي يلعب مع عمر. غيمشي يتسلخ عند عمر. الرابح فينا مشي تسلخ عند عمر. مشينا. صامد شنو غادي تختار؟ انا غادي نختار صامد بلو كلاسيك خويا ايوري بيان سور تا انا ايوري. وخويا تيري اها ماشي ديال ليفربول ولا انا بغيت ندير العياشي رالف وايوري. دونك غادي يبدا الماتش الاول. خير وسيله الدفاعيه الدفاع. يلا ما تكونش نوب. شد لاكارد شد لاكارد. جبنا الاولى. وي عندك بدا كيتبدا تكنيك كاشي. بان عليك. ايوا على بود كاشي ديالو. لا الوقت لعبوا على الوقت الدراري. جرب شي سبيسيالات شي لعيبات. كنتي نهضر صاحبي بركه من هذيك. قعدنا مرة ربنا زاد. واو تاتسي لعب السبينالتي. وي لعب السبينالتي. بي ها هو يا تقدر تضربوا لا ايوا تايم اب. ايوري عرفتي شنو وريت ندير. عرفتي شنو هو القدوتشه؟ صافي دبرتي عليها دابا. سير بحالك راه ما بغيتش سير ما بغيتش نبدا بزاف. والله ما صاحبي راه عاد تيجي نفس. ويلي تصدورها بالرجل مقلوب. عرفتي اللي وريتي داك اللعيبه صافي خسرت حكمتي عليا بالخسر. ها يا هو بغيتي ايوا وقعد يا صاحبي. اخر كومبا دابا. كات خطيره من هناك شافو خطيره من And the winner is
داير قبل ما غادي تلعبوا بيناتكم جوج نبغي نوريكم واحد اللقطه من لا غروند فينال هذا العام بطوله العالم. تقول لنا لي تكنيك اللي خدموا عمر سامحش. مرحبا. هادشي هو اللي غيطرح لك. هذه اللقطه الاخيره هذه دايره سبيسيال فكرتني في فيديو ديال باسير كونتر النرويج يعني بحال كره مسمال معاه ايوري طاح دوك يوم مسمال ما خلاش وهنايا هاد لافاز ملي غيدوز ليه مول الظهر ديالو شنو يدير الاخر لو ريفليكس نورمال هو انك كتغادي لتحت. هو دار بحال تقول اون تكنيك سميتها باك داش دار دقات اللور اللاعب كيرجع للور مي تكون اوبوزيسيون انه في السما مازال ما تحطش فهاديك السما كيدير سماتش لتحت والسي كيف كتهلس ليه لاكار لتحت ديك اللعبه كتهلس ليه لاكار لتحت وعاد دخل كمل الكومبو ومن دار الكومبو هذاك الثاني ستونا حيت داخ فوالا انت لو سماتش باك داخ دابا على باش يلعب لو كومبو روشيناغي دو باز ديال كيو لا الى كاع واش دينا الدراري الفينال مرحبا مشينا صافي دوزت. دونك غادي نتفرجوا في الماتش ما بين عمر وما بين صميد واش دراسك؟ لا لابد ان يدخل فيها زعما راس خلي غناكل راه داك الشيء ما يمكنش. اختاريت احسن فرقه ديالك؟ لا ما ديري ديك اللعبه ديال القط ما نحملهاش. ايوا سير يسو ديفون بيان نايس مزيان برافو واقيلا جو بونس عطاك لافونتاج ولا اوه راه فتح عليه عيوري. والله خصنا نحشموه هذه حشومه هذا. دابا نخرجوا التكنيك كاشي ديال كونوها. غنخرجوا دابا التكنيك كاشي ديال عندك منهم انه كيقدر يزعم كيطير في السماء اللي كتلعب وضحوا عمليه النطح تمت عمليه النطح بنجاح. اتونسيون عندك سونا حبك سونامي لازم كنا احنا حبك سونامي برافو. يا هذا ما تنساش تاكوما هو الاب ديال ريو ساكازاكي. العب اتونسيون عندك جاي ما عندك ما تخسر لعب الكل في الكل ما تدافعش بزاف حتى بعد غيبقى يضرب قدام. تايم اوفر والله انا خسرت من الوقت. And the winner is برافو عليك عمر برافو عليك اخي. دونك لوجيكمون عمر ربح لا لوجيك عيطيك تحترمت لا لوجيك. صميد شكرا بزاف جيتي عندنا اليوم. شكرا لك اسماعيل وبرافو بور سكو تو في شي ان غران فان دو توا داكشي اللي كدير في الفلوق ديالك زوين وفرحت قلت فوالا ان اليمون اللي هو زويون ودابا غيبدا يبان معنا في دوزيام سي فريمون اكسيلون. برافو اسماعيل الله يكمل بخير عمر. شكرا بزاف شكرا تبارك الله عليك. تقدر ترجع لنا ان شاء الله في انوتر جو دو كومبا. مرحبا لي جو دو كومبا كامل. وي لي جو دو كومبا على راسو. شكرا لي زامي تبعتوا معنا هذه الحلقه. الا فاتتكم هذه الحلقه وما تفرجتوش فيها او بغيتوا تعاودوها غادي تلقاوها في لاباج ديالنا في فيسبوك وفي لاشين ديالنا في يوتيوب. نتلاقاو السيمانه الجايه مع انوتر جو. السلام عليكم وعيشوا الجيم. هذا البرنامج قدم لكم من طرف لاين دي جي اس المساند الاول للرياضه الوطنيه. MDGS نربحوا الرياضة.